الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على مثل البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. عباد الله، اتقوا الله كما أمر فقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة والأخوات، للصدقات الخاصة أثر عميق في توجيه النفوس والعقل، ولها نتائج هامة فيما يصيب الجماعة كلها من تقدم أو تأخر ومن قلق أو اطمئنان. وقد عني الإسلام بهذه الصلات التي تربطك بأشخاص يؤثرون فيك ويتأثرون بك ويقتربون من حياتك اقترابا خطيرا لأمد طويل. إن هذه الصلات إن بدأت ونمت نبيلة خالصة تقبلها الله تعالى وبارك فيها وعليها، وإن كانت رخيصة مهينة ردى في وجوه أصحابها. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. إن الإسلام دين تجمع وإلفة، ونزعة التعرف إلى الناس والاختلاط بهم أصيلة في تعاليمه، وهو لم يقم على الاحتياش ولا دعا أبناءه إلى العزلة العامة والفرار من تكاليف الحياة، ولا رسم رسالة المسلم في الأرض على أنها انقطاع في دير أو عبادة في صومعة، لكن الدرجات العلى التي أعدها الله تعالى هو ما يتعلق بمخالطتهم للناس والصبر على أذاهم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث يرويه الإمام الترمذي: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. ولهذا شرعت الجماعات، ولهذا شرعت الجمعة، ولهذا شرعت أعباء الأمة يتكفلونها جماعة جميعا حتى يقوم الدين. ولذلك أجاب ابن عباس رضي الله عنه وعن أبيه عندما سئل مرارا عن رجل يصوم النهار ويقوم الليل ولكنه لا يحضر الجمعة ولا الجماعات، فقال: خبروه أنه من أهل النار. ذلك أن الإسلام شديد الحرص على أن تكون شعائره العظمى مثابة يلتقي المسلمون عندها ليتعاونوا على أدائها ويستوحوا من جوها الطهور عواطف الود المصفى والإخلاص العميق. وكلما ضخم العدد الذي ينتظم المسلم مع إخوانه تكاثرت عليه بركات الله. ففي الحديث الذي يرويه الإمام أحمد: صلاة الرجل مع الرجل أزكى من صلاته وحده، وصلاته مع الرجلين أزكى من صلاته مع الرجل، وكلما كثر فهو أحب إلى الله عز وجل. Dear brothers and sisters in Islam, it is no doubt that friendships and associations have a very deep impact and deep penetration on the effect of a person's soul and a person's life and a person's spirit. And it has important consequences in a person's life, either in advancing towards the better and succeeding and rising, or
In the contrary, it may result in going down the ladder and in being degraded or humiliated, depending on whom you associate yourself with. These associations are so important that Islam made a very important reminder to us to look at who we associate with and who are our people who are close to us. If these connections are good and they are for Allah and in the way of Allah and they are blessed by the teachings of Allah, then they will be a happiness and content for a person on the Day of Judgment. And if they are not for this, then they will only be a misery and sadness for those people. Allah subhanahu wa ta'ala says, roughly translated, the close companions on that day, some of them towards others will be enemies, except those who have fear of Allah, those who have taqwa, piety. And that's why it's very important that we understand Islam is a deen, is a way of life which encourages congregation, encourages to be with the masses, to be with people, not to live in seclusion or segregation. Because a person living in seclusion or segregation cannot benefit other people. If he can benefit, he may benefit himself. But he is very quick to being affected by the whisperings of the shaitan. As the Prophet ﷺ said, إِنَّمَا يَأْكُلُ الذِّئْبُ مِنَ الْغَنَمِ الْقَاصِيَةِ. The wolf will only eat from the flock those sheep which wander away from the flock. And that's why the Prophet ﷺ encouraged us to stay with the jama'ah and the congregation and to mix with people and to be patient. He said, the believer who mixes with others and is patient on the harm that he will get from them is better than the believer who doesn't mix with others and isn't patient on their harm. And because this is such an important concept, that the more the congregation is and the bigger that people come together to show and to worship Allah subhanahu wa ta'ala and practice the rights, the more the blessings of Allah subhanahu wa ta'ala will be. And that's why the Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, the prayer of two men, one of them leading the other, is more purified in the sight of Allah than 4 people praying by themselves. And 4 people praying together is better than 8 praying by themselves, and so on. So this is how we see that Islam encourages us to look at the good big congregations and the meetings of people. And at the same time, it encourages us to look at those who we associate with. وعلى هذا الأساس نتخير الأصحاب ونرغب في الصداقات. وأول شرائط الصحبة الكريمة أن تبرأ من الأغراض وأن تخلص لوجه الله تعالى وأن تولد وتكبر في طريق الإيمان والإحسان. وهذا هو المعنى الحب لله. فإن الإنسان إذا رسخ في فؤاده اليقين وخالط بشاشة الإيمان قلبه وأحس بحلاوته في مذاقه أصبح ينظر للأحياء قاطبة على ضوء العقيدة التي تمحض لها، فهو يحب لمبدأ لا لشهوة ويكره لمبدأ لا لحرمان. وقد تجتمع القطعان على مورد عذب أو كدر، وقد يلتقي الناس على دنيا عارضة أو دائمة، وربما تأسست بينهم علاقات متينة بيد أن هذا الضرب من التعارف والتواد لا يقاس بما ينشأ بين أصحاب المثل العلا من محبة وصفاء وتعاون وتفان. ولهذا بين لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عظمة هؤلاء الناس الذين يحبون لله. قال الله عز وجل: المتحابون بجلالي في ظل عرشي يوم لا ظل إلا ظلي. وعن عمر بن الخطاب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من عباد الله ناسا ما هم بأنبياء ولا شهداء يغبطهم الأنبياء والشهداء يوم القيامة بمكانهم من الله. قالوا: يا رسول الله فخبرنا من هم؟ قال: هم قوم تحابوا بروح الله على غير أرحام بينهم ولا أموال يتعاطونها، فوالله إن وجوههم لنور